بابا، واحد السؤال ديما كيدير لي الالام في الراس ديالي. الالام في الراس كاع، يلا قول. دابا انا يا بابا الا كبرت شنو غنكون؟ وراه انت الحمق اللي خصك تعرف شنو بغيتي. ولا بابا، راه انت اللي بابا وولدتيني وانت اللي غتعرف شنو غنولي. الله يهديك يا هاد الدري، راه انت اللي خصك. لا بابا، غيقول لي قول لي اللي قلتيه انا اصلا انايا انا اصلا ما باغي نكون والو اصلا، صافي. الهبيل، ضروري غيكون عندك واحد الطموح باغي توصل ليه. ولا بابا وصافي، ياك انت هي دابا خدام وكتخلص عليا وكتكسيني وموكلني، صافي بابا الله يخليك ليا، انا خلي ليا بحالك، خليني بحالك. كيفاش اش خليني؟ وانا منين نكبر ونعيا شكون غيخدم عليا؟ على انت بابا ولدتيني بس انا نخدم عليك منين انت تحيا. الله يحفظ مثلا. لا بابا، ملي عارف راسك بابا غادي تعيا وغتمرض لا سوالتني لاس، يلا لاس كتولدوا الولاد، نتوما ملي عارفين راسكم غتسرفوا. انا بابا اللي عرفت راسي غنسرف، ما عندي ما ندير بشي ولاد. وهاد بوشلاقه ما بقيتي كاع تتحشم. عاد مني يا بابا في الاول تعجبكم الحال، ملي تنكبروا تتبغيونا نخدموا عليكم.